السلام عليكم ورحمة الله بنات، بنات أفكاري. الفكرة اليوم les passepoils. Passepoil، تجيبي قطعة تاع قماش تركبي عليها الفيزلين، ماشي شرط كامل، يكون العرض تاعها 10 سنتيم والطول كيما تحبي نتيا، انتي وين حابة توصليها. تخيطيها من داخل، تخيطيها من داخل على نص سنتيم، تقلبيها، تكون عندك زوج قطع من هذه القطع قد بعضاهم وزي بعضاهم. تحكمي لهنا الرقبة تاعك، تعيني المنتصف. ها انا مكرونتيا لهنا في النص، بس تزيدي عيني النص هنا هاك. هي اسهل طريقه هذه نخدمو بها في les attaches، طريقه سريعة وفعاله. تحكمي النص هذا مع النص هكا، دوك نفهمك علاش. تخلي 1 سنتيم على الرقبة، ديري point d'arrêt لازم. تهبطي البرا، تدوري وتحطي الجهة الثانية. حنا المسافة بين الخياطة هذه والخياطة هذه تكون هي المسافة اللي تبقى من وتبقى من باه تجيك مليحة. تهزي البرا تاعك، تهزي البرا تاعك وتحطيها في المكان المقابل تاعها. ديري point d'arrêt وتمشي خط مستقيم حتى تخلصي الفوق مع الرقبة. شوفوا البنات، صوت تقطع ليا الفيديو باه نديرو هادو passepoils يركبوا على وجه تاع القماش. تقلبي تشقي في النص، كي تقربي توصلي هنا الاخر ديري مثلث، توصلي حتى الحاشية تاع الخياطة، ال point الاخرى تاع الخياطة. ولا عندك الخياطة ما طاحتلكش قد بعضها، رديها قد بعضها. وتجيبي، حنا النساء نحطو اليمنى على اليسرى في الشقة، في passepoil، في les boutons، دايما اليمنى على اليسرى. نعدل ال passepoil تاعي مليح باش نقفلها من تحت. ها وهاي ال passepoil تاعنا ما شاء الله عليها. بعدا نديرو لها من داخل surjet وخلاص. سلام البنات، هذه فكرة من بنات افكاري، نلاقي بالفكرة الجاية ان شاء الله. في امان.